سنوات في خدمتكم. موضة، جمال، أفكار، نصائح، إرشادات، أنتظر مولودا، صحة، تربية، طبخ، مجتمع، أمومة. اكتشفي كل شهر كل ما يلزمك وكل ما تحتاجينه في الحياة اليومية في المجلة رقم 1 في الجزائر، دزيريات، متوفرة باللغتين العربية والفرنسية. دزيريات، مجلة المرأة. تقدم لكم هذه الحصة بمساعدة Legrand. Legrand, qualité et sécurité chez vous. Le groupe des sociétés Hasnaoui construit votre avenir. فريق اليد في اليد هاد المرة دانا لولاية برج بوعريريج، لواحد المنطقة واسمها العناصر، باش يشوفوا عائلة حالتها الاجتماعية متدنية لواحد الدرجة الله المستعان. بيت خالي من الشروط المعيشية إطلاقا، وفي منطقة معزولة جدا، زيد بعيد بزاف على المدينة اللي فيها المحلات والمدارس وين يقراو الأطفال، وفوق هاد الشي الطريق اللي توصل تم جد خطيرة. نعيم تلاقى بالعائلة، أو بالأحرى الرجل الوحيد اللي يعيل عائلة بأكملها، منهم العمة التي هي من ذوي الاحتياجات الخاصة، وهو ما يتعداش 24 سنة. مع العلم أنه مؤمن راك انت راجل واحد في الدار، وحدي، عندك 3 بنات خياتك، زيد لها يمك وزيد لها زوج عماتك. زوج عماتي، واحدة راهم في السبيطار، واحدة في السبيطار. ما نقولوش mongol، نقولوا trisomie 21، راهي في السبيطار. يعني اليوم هكا جينا دخلتوها اليوم السبيطار مريض. الصباح هذا وين جينا من عندها؟ جينا من عندها الجريات، سكانير، هي اصلا عمتي هذيك. وانت متكفل ب6 نساء في رقبتي. ومن هذه لاصقه غير فيك. بنتي هذه نهار زادت، انا اللي اذنت لها في وذنها، زادت شهر بعد ما توفى شيخ ربي يرحمه. ما تعرفش الوالد ربي يرحمه؟ ما شفتو، ما تعرفو، ما نشوفو في البطل بالبوليس واحد طاو. قال لي كي نشوف. مالغري ما تعرفوش. تعرفوش. يعني نذكر انه توفى الجد 2017. 2017، ومن بعد الوالد 2019. 2019، ومن بعد الجدة 2020. 2020. جات صدمة مع بعض. وكاع كانوا عايشين هنا. جدة جاتنا صدمة على صدمة هذاك. الله المستعان. تمنينا نهار، دوك، لا اله الا الله محمد رسول الله. دوك حنا ملي كان الشيخ ربي يرحمه كان كتف، كان حيط، كان، كان هو المسؤول على دار الدار. ملي توفى ضعت. صح، حسينا بالفيد اللي كل، حسينا واش كان مغطي هو، واش كان هاز، واش كان داير، واش كان، على جالنا. شوف، نتفكر في الشتا هكذا، زمان الشتا كنت في الشمبرة اللي من هي قاعد عند الفرن ونحمى، صدق ليا يا هذيك ليماج ما تروح من راسي. دخل الله يرحمه يقطر، الكلمة الأولى اللي قالها لي ليلة عمطر برد الحالة، الكلمة اللي قالها لي قال لي يا ماما شوف شراني داير على جالك، اكبر وقرا واخدم. كلمته كان يقولها، كان يقول لي يا مؤمن مانيش حاب ولادي يسوفري واش سوفريت انا، والله يفوت واش فوت انا. راجل واحد، شحال في عمرك؟ 24. كان متمني، ما متمني. الله المستعان، الله المستعان. نكذب عليك. دار المستحيل تخرج حاجة هكذا في القراية تاعو. قال لك ما تضيعش مستقبلك، قال لك كمل قرايتك مهما كان الحال. كان يقول له انت la retraite تاعي. والله غير نعيم خير. باباك ربي يرحمه. كيفاش كان باباك معكم؟ كان هو السند، كان هو كلش. هذه اللي كانت قريبه ليه بزاف. توحشتي بابا؟ احكي لي كيفاش كان باباك معك. كان حنين معنا، كان هو كلش. كل واحد يعرف قيمة الأب في هذا الدنيا. الأب هو السند، هو كلش. راح الأب خلاص. سفريتي انت تاني بزاف. صح، كل واحد يعرف قيمة الأب في هذا الدنيا. الأب هو ركيزة وعكاز كل بيت، وغيابه يعني كسر ظهر. وهذا واش صرا لهاد العائلة اللي فقدت الأب والأخ بطريقة مفاجئة جدا، بعد ما كان يوجد يدفن الأم ديالو اللي قالوا عليها الأطباء أنها راهي في لحظاتها الأخيرة. كتب ربي وراح هو قبلها. فإن لله وإنا إليه راجعون، وربي صبر كل العائلة. استغفر. مدام كيفاش راكو عايشين هنا؟ رانا عايشين ميزيريا، تعبنا بزاف، كلش بعيد، مدرسة بعيدة، لا غادية بعيد، كلش بعيد. راكو هنا في منطقة معزولة. معزولة، كاين زوج جيران هنا وزينات. بشرى وين تقرا؟ في العناصر. شحال بعيدة منها؟ 3 كيلو باش تطلق. 4 كيلو. كيفاش تروحي باش بشرى للمسيد؟ تهبطي حتى الطريق الكبيرة وبعد تشدي بيس وتروحي. وانت روح ثاني في واش تقراي؟ تقراي انت في الجامعة؟ ايه في الجامعة. العام اللي فات جبتي الباك. ايه. تروحي للجامعة وين؟ في العناصر؟ ايه في العناصر. تسمى هذاك الشتاء والبرد والثلج هذاك تروحوا à pied من حتى الطريق الكبيرة وباش نلقاو البيس. باش تلقاو بيس تروحوا تقراو. ايه. ودوك هادية احكي لي على هادية راح تقرا. هادي اللي محيرتني، انا كان باباه من هادو صغار. حنا كيما كنا صغار كان بابا هو اللي يدينا ويجيبنا. دوكا رانا خايفين عليه. هذه اختي امال كما كاش شكون يديها شكون يجيبها. شابه تقراي تروحي للمدرسة العام الجاي. راكي حابة تروحي للمدرسة؟ ان شاء الله. تقراي مليح. كيما انايا خدمتي انايا parce que الا ما كانش bricole في الكراج نولي نديبلاسي مع الكيران. دوك كي تدخل هذه déplacement هذيك ما كانش قادر حتى الخدمة ما نقدرش نخدم. parce que من بعد كيفاش راح تعيشوا؟ تديها على 8 تولي ليها على 10. على 10 من بعد تعاود تقلبها على 12 وتولي ليها على 3. كيفاش راح تعيشوا؟ والله غير لقيتني في حياتي. والله غير هذه محيرتني، لو كان الدخلة تاعتنا. الحاجة اللي راهي محيرتنا اكل درك في الدار هذه. نمشي نقول لك انا عيم خي. وكل حق يقال و normal نهضرها عادي. تمنيت هكذا لو كان زعما نوصل ندير لخواتاتي دار، نبني لهم دار plusieurs fois، هذه soit هذه ولا هذه. يحبوا صحاباتهم كيما هما يحبوا يروحوا صحاباتهم، هما صحاباتهم يحبوا يجيو لهم، ما يقدروش. دوك تجيبها تقعد في التيرنيت. واش راكم متمنيين البنات؟ قولوا لي. متمنيين دار كيما الناس. نروح لصحاباتي نقول لا حنا ما عندناش هكذا، على ما حنا ما عندناش هكذا. نسخف نقول نديرو دار ونديرو. وانتي بشرى؟ حابة نديرو دار كيما صحاباتي. بغرفة الشتا تحكم الخلع، الشتا كل تدخل داخل كل. تدخل الديار كل يولي تولي الطين في الأرض. في الصيف شوية، في الشتاء كي حابة تكون بيت تاعك، غرفة تاعك. أما تقولي هكذا أنا حابة تكون عندي ال chambre تاعي. امل؟ ايه. ها امل هكذا في صغرها هكذا. إيه، ولا غير تقول لي واش راكي عندي حابة chambre. امل؟ قولي لي غرفة تاعك كيفاش دايرة؟ غرفة تاعك وردي. أطفال أبرياء حلمهم الوحيد تلاقى في كلمة واحدة، وهو غرفة أو بالأحرى سقف يحويهم ويحميهم من البرد والسخانة، اللي هو تاني حلم الأم ديالهم اللي تعاود وتقول أنها دير كلش باش يحظوا ولادها بعيشة راضية ويقراو في أحسن الظروف. وانت اللون البيت تاعك وشنو هو؟ موف. عبد المؤمن ولا كامل افراد العائلة، السؤال راهو ليكم، كيفاش راكم تشوفوا المستقبل؟ مستقبل رائع. المستقبل رائع. علاش ضائع مدام؟ ما كاين والو هنايا، لا خدمة. فقدت الامل هنايا، والله غير فقدت الامل، وصلت للمرحلة هذيك تاع ما يقعدش في الدار مقاطعه، هاي يروح يقلد الجد الله يرحمه. بنتي كيفاش راكي تشوفي المستقبل؟ انت اللي راكي تقراي في الجامعة وراكي يعني تشوفي مستقبل ظاهر ولا كيفاش راح يكون انا ان شاء المستقبل الله تاعك؟ نقرا وان شاء الله. واش راكي تقراي بنتي؟ Sociologie. اه. ان شاء الله نقرا وان شاء الله نخرج دارنا من هذه البؤره هذه. يكملوا قرايتهم ان شاء الله. تمنيت عبد المؤمن يكمل قرايته وكل واش عندك niveau عبد المؤمن؟ قرايته. Première année lycée. Lycée. كانت ال moyenne تاعي 12 وبطلت. ما خليت قرايتي. بنتي كيفاش راكي تشوفي هذا المستقبل في راسك الصغير هذا الشباب؟ مش حابة. ماما عندنا دار كي الناس. في المستقبل تاعك واش حابة دير؟ حابة ندير خدمة في دارنا. صدقني مخيلة وحدي ما قدرتش. قلتها لهم، حكمتها هذه وهي. قلت لهم إلا راكم طامعيني ندير واش راكم حابين راهي بعيدة، كبروا ديروا ميتي، خدموا، نتعاونوا ونديروا اللي راكم حابينه. باش نقول لك خي رايح نديرها بك ولا رايح نديرها العام الجاي والله منا على دوك، لا اله الا الله محمد رسول الله، الرزاق ربي، واللي يتوكل هذا يتوكل على ربي سبحانه، وربي راي ما يخليش عبده. كنت في وقت قلت دوك نكبر اني رايح ندير وندير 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 كيما راهم يقولوا، بصح كي لحقت l'âge هذاك اللي كيما نقولوا حنا اللي لازم تدير، تحطيت في الامر الواقع، ما كانش كيف رايح ندير، parce que راهم الا خدمت يجيو منا يروحوا، الا نويت اللايم تجيك capable واش تجيك ضربه كيما ها هي الضربة تاع اليوم، هاي عمتي مع سكانير مع les analyses مع السبيطار. ما تقدرش même pas تخلي تحط هكذا ما تقدرش انت تقول اللايم ندير تاويل ندير عفسه ندير غزوان ندير نبني، تلقى روحك ماك داير والو. حاجة اللي شفتها في هاد الدار انه العائلة متلاحمه وكاين بزاف حب، حسن التربية ما شاء الله. مادام ربي يسترك مديتي لهم احسن تربيه. نعرفوا حنا دراري باباهم ويماهم وخارجين طريق، نعرفوا طفل فريد يخرج طريق، لكن ربيتي راجل. تمنيتو يخرج حاجة نحبوها ولا ما نحبوهاش؟ ما شفت والو انا. مزيان بدعاويها هي اللي راه ربي مسهل لي في حوايج، يعني مهما كاين هذا صعاب ومهما كاين هذا الضربات ومهما كاين ازمات هذو ما كتبش مكتوب اللي مات باباه. انا حبيتكم تلموا على ماماكم، تلموا على ماماكم، ارواحوا حضنوها كيما راكم هكا، كيما راكم، كيما راكم، وعنوقه عنوقه ونحضنوا مامانا. وباش نقول لكم حاجة اللي هي انه والله غير نعاونوكم. ان شاء الله ربي يحفظك. والله ما نروح منا حتى ندير لكم دار ولا اروح. والله يا بنتي غير ندير لك غرفة تاعك موف. هاي طاطا حتى هي راهي تبكي مسكينه، بنتي مسكينه. ربي يحفظك. والله خلصت الغبينه. الله يعطيك الخير. الدار هذه والله غير فيها تاريخ بزاف، هذه مات الشيخ الله يرحمه. عبد المؤمن كنت راجل واحد في الدار ولينا زوج. الله يبارك فيك. تكسرش راسك. الله يحفظك. جزاكم الله خيرا. و شفت نقائص باذن الله هذه كلش عليها. ما على باليش كيفاش راح ندير، لانه راني غامرت، لكن دحة فهي مأمورة. والله يمهل ولا يهمل. ما على باليش كيفاش راح ندير، بصح عندي ثقة في ربي وفي البرايجية. الناس المرز ما يخلوا بيت. والله ما يخلوا. بربي ان شاء الله. بإذن الله تعالى أروح. الله يسامحك. أروح خويا العزيز بإذن الله تعالى. إن شاء الله يا ربي. بإذن الله. ربي يحفظكم وجزاكم الله خيرا. تكسرش راسك. خديت مسؤولية. خديت مسؤولية فوق راسك وكبيرة عليك. كاين رجال. إن شاء الله ما يخليناش. كاين رجال. إن شاء الله ما يخليناش. صورة وما أجملها من صورة. على هذا الخبر الجميل اللي قالوا ناعم أن الفريق راح يبذلوا قصار جهدهم باش يعاونوهم، والمهمة الأولى هي نلقاو قطعة أرض قريبة من المدينة. نعيم تلقى النداء برغبة بشراء قطعة أرض. النداء استجيب من طرف محسن اللي قبل يبيع الأرض ديالو بأقل سومة، واللي اشتريت من قبل محسن آخر واسمه نسيم كصدقة على الأب ديالو، فصدقة مقبولة إن شاء الله على الجميع. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. من بعد ما طلقنا النداء أنه نحوسوا على تراب العائلة هذه في العناصر، لازم تكون قريبة على المدارس وقريبة على la ville، لأنه كما على بالكم أنه 6 بنات 6 نساء وطفل واحد، والطفل هذا لازم يروح يخدم، وهاد البنات لازم يكونوا قراب على la ville. والحمد لله كي طلقنا نداء لقينا محسنين اللي خلصونا هاد التراب ثاني. ربي يبارك فيكم يا ناس البرج، ربي يبارك فيكم. هذا هو الجزائري اللي معروف بروح الأخوة، هذا هو الجزائري اللي معروف بروح التضامن، هذا هو الجزائري اللي عمره ما يخلي خوه يطيح. ناعم والفريق توجهوا مباشرة لزيارة المريضة من ذوي الاحتياجات الخاصة واللي مصابة بعدة أمراض مزمنة، وفوق هذا الشيء عايشة بالتنفس الاصطناعي، فالله يشافي جميع المرضى إن شاء الله. والعودة للمكان المخصص بالبناء واللي راهو يسير بطريقة جيدة جدا، والبداية كانت بحفر الأساس لفرش الأرضية الأولى. مهندس حفر شابين خويا، ما عندك ما تهضر. والبيطون البيطون يبعبع صاحبي، ما شاء الله يبعبع. malaxeur عباك شحال كلات 10 متر ديما تركيب، ديما تركيب خويا. même تاع السونترال هذيك يعني qualité ما شاء الله، تاع ساسي، تاع حريزي، تاع حريزي. حنا بعد ما كملنا الورشة حفرنا، درنا لهم tracé نا الاخر، tracé نا، بدات عملية الحفر. سؤال بسيط، تفضل. توقف معنا من طقطقة الى سلام عليكم بربي ان شاء الله، حتى نعطيو لهم مفتاح بربي ان شاء الله. شوف خويا انت جبتني هنا دبر راسك بيا باذن الله ان شاء الله، والله غير دبر راسك بيا. لا بربي ان شاء الله. هيا باش تعرف دير لها ان شاء الله. واش دير لها؟ لا نزيدوها مش غرود الرياشات، الرياشات ان شاء الله. ربي يبارك خويا العزيز. اليوم واش درنا؟ درنا ال grand béton، ال grand béton. تخدموا ال gros ثاني، تخدموا ال gros détail وكاع واش يحتاج البناء. mais ما تبدا حتى تخلص معنا في la finition. الله اكبر. يا افارق اصبر عليا. شحال من خرجنا من الارض وطلعنا؟ شحال الوقت؟ انا في واحد 11 يوم. 11 يوم. هل 11 يوم دير هذا الشيء؟ ما تقدرش، محال. اخي انت ملامتي، محال. matériel ك هذا، حطبك هذا، غاشيك هذا، est-ce que وحدك ديرها؟ ما تقدرش دير 11 يوم تطلع دير. والله ما تطلع. ويجوا واش يجيو، ويجوا الشناوه يعاونونا ما يقدروش. شحال مازالكم من poteau؟ شحال؟ زالونا ثلاثة، دوك نزيدو نقولوا واحد يبقاو غدوه زوج. يبقاو زوج قبل باشاوي تحت. ما شاء الله فيها بوشاو ثاني. الله اكبر، الله اكبر. ما شاء الله. صديقي سؤال بسيط، سؤال بسيط برك، يعني سؤال بسيط. هاد الكوزينة هذه كيما هكذا زعما في هاد le style تقدر تجيبها لنا للناصر؟ ان شاء الله، والله يقدرنا ان شاء الله. الكوزينة كيما هذه تروح للعناصر باذن الله ان شاء الله. الله اكبر، يقدرنا ان شاء الله. الله اكبر. الفصادة الجهة الأولى قريب تخلص. شوف هذا الجمال، شوف هذه الأناقة، شوف هذه الروعة هذه. الله يبارك. عباك حاجة كيما هذه تكمل تشوفها من البعيد. الله يبارك. هذه الدار هذه فيها deux façades، حتى la couleur تاع السلعة تاع ال monocouche او بيما اللي بعثوها لنا groupe حسناوي ثاني la couleur شابة. donc هنا تحت درنا زوج بيوت، صالون وبيت تاع عمات عبد المؤمن، لانه عبد المؤمن تكفل ثاني بعماته كبارات في العمر، منهم واحدة جميلة من ذوي الاحتياجات الخاصة يعني trisomie 21، وزوج كراجات السي عبد المؤمن يسترزق بهم. الميمه، الميمه، شحال عندك وانت تسناي في هذه اللحظة؟ عندك بزاف وانت تسناي في هذه اللحظة. وش في هذه اللحظة الميمه؟ فرحه ان شاء الله. راح تكون فرحه ان شاء الله. شحال عندك كنتي ساكنة لتما في الخرفان؟ تحليش عينيك. شحال عندك كنتي ساكنة في الخرفان؟ 99. من 99 وانتي تما. الله يبارك. مروه. نعم. نعم الله عليك. هذاك النهار اللي تلاقيت انا وياك في الدار في الخرفان، قلتي انه حلمي الوحيد تكون عندي بيت باش يجوا صحاباتي لنا. الحلم يتحقق نظن. ان شاء الله راح يتحقق. ايه. بشرى، تمنيتي بيت وحدك؟ باذن الله. 3 2 1 حلوا عينيكم. هذه دارك وهذه داركم، راح تعيشوا فيها هنيئا ان شاء الله. البرد علينا، البرد على جميله، البرد البرد. هاي ما تصفقيش، هاي ما تصفقيش. هاي هاي ندخل. هاي هادي دارك جميله. نذكر انه هاد الدرجه درناها مور ما على بالنا انه جميله ما قدرتش تمشي، لانها كانت تمشي. هذه البارح سمعنا انه الشريطه لازم لها شريطه ما تقدرش تمشي، الله غالب. Sinon رانا درنا لها شريطه، درنا لها طلعت تطلع. جميله نفتحوا هذا الباب. يرحمك الله. دخلوا يلا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذه يا دارك يا جميلة، يا جميلة هذه يا دارك، هذه يا دارك، هذه يا دارك الميمة وراكي الميمة انت هي الصح. هذه يا دارك، هذه يا دارك مشروحة الحمد لله. اللهم امين، اللهم امين، اللهم امين. وراكي بنتي، وراكي وراكي. Alors احنا لتحت درنا زوج شنابر الجميلة وننا باش جميلة ما تمشيش. يلا نشوفوا جميلة واش عندها لهنايا. جميلة حلي الباب، حلي الباب جميلة، حلي الباب هنا، حلي الباب هنا، هنا هاك. هادي يا بي دار جميلة. مش هكذا خليتها، ها انت قعدت لهنا الى اخر يوم، بصح ما كنتش انت ما شفت والو، هكذا خليتها. اروحي مدام منا، اروحي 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 مدام منا. احكيوا لها، احكيوا لها، انتم تعرفوها، انتم تعرفوا. تاع بنتي. عجبتك منه؟ والله ربي يطول عمرك ان شاء الله. Surtout قتلتوني هذاك النهار، قتلتوني، ما نذكرش، لكن نخلي المشاهد يحس واش كنت نحس انا واش كنتو تحسوا لتما. العقبه هذيك، العزله هذيك، البرد اللي كاين تما، خلتني انه نوفر لكم كل ما تحتاجوه. ربي يخليك. صورتو لهاد اللي حنا دي نعمة، نعمة فوق أرض. هيا نطلعوا الفوق، هيا نطلعوا الفوق. بشرى مروه هيا شويه نشاط، هيا شويه نشاط، هيا شويه نشاط. نموت عليها الدار هذه، نموت عليها، نموت عليها، مشروحه مشروحه. عندنا شويه لهنايا، هذه الفرحه ما عندهاش ثمن، الفرحه هذه الفرحه ما عندهاش ثمن. ها الميمه شكون ما في طيب، حنا ولا انتين؟ ها؟ هاي كوزينه تشوفي يتقلقك عبد المؤمن طيبة. ها Call it magic, call it true, call it magic when I'm with you. And I just got broken, broken into two. مدام هكذا تمنيتيها؟ والله صح، والله هكذا تمنيتيها؟ جات في بالك بلي ديري دار؟ ما صورناهاش بلي نلقاوها. ربي رزق، والله ربي رزق. يعني نقول لك انا اخويا كانت ربي يرحم. الله يرحمه ويسعده، كراهك يشوف فينا فرحت وليداته. كانت امنيته يبني دار كما هذه لبناته، يستر فيها بناته، يدفي فيها بناته. الحمد لله الرزاق ربي، إن الله إذا أعطى أدهش. ربي يبارك. معاهم يا معاها هذه بيت مروة. عبد المؤمن، انا نغير من الحب اللي مديته لعائلتك. الشيخ فليلة اللي توفى فيها كنت نتلاقى انا وهادي عمو زايدين على راس بحرين، متكسر الله يرحمه. قال لي عموما البنات هذو مادام حي ما يتحقروش، كي تدرك عيني يحقرها غدوة دايما الله. قول والله خلى لك وصية صاحبي. هذه بيت تاعك اختي العزة. ربي يهنيك ان شاء الله، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تتزوجي وهذا البيت تولي بيت ضيف. والبيت تاعك؟ ها؟ قلت ولاد عبد المؤمن. ولاد عبد المؤمن. ايه نزوجوها. هيا مدام وراكي اروحي اروحوا كامل، بصح مدام هي هذه بيت ماما، هذه بيت ماما أمل، هذه بيت ماما ماشي بيت ماما وأمل. نعم ترقدي قولي مع من؟ لا ترقدي مع من؟ خلاص ما نديرولكش البيت تاعك انتيا. نديرولك ولا ما نديرولكش؟ أمان نديرولك لوليدي شمبرة واحدة ولا؟ هيا خلاص. الله يجعل بيت الجنة. اللهم امين. ندعو بالخير وبالشفاء للزهير اللي مدنا الاثاث، اللي مدنا كامل هذا الاثاث. ندعو له بالشفاء لانه مريض ما عبالناش واش مريض. هذا طاهور ان شاء الله، ونطلب من الجميع يدعوا له بالخير ان شاء الله. Enfin ضحكت. وفيك بركة. هاو مكتوب امل تاني هنايا، هاي ما غلطتش. وين راهو المطرح تاع امل؟ وين راهو؟ وين ترقدي؟ هنا. والبيرو تاع امل وين راهو؟ الكرسي تاع امل هذا منا ولا منا؟ منا. وانت وين؟ صح، فهمنا. ما كان لها الدواس، كان لها تحقريها. هاد الفرحة وهاد الضحكة اللي كنت نحوس عليها، هاد الضحكة تاع بنتنا الصغيرة هذه، هكذا تتهنوا، هكذا تتهنوا ان شاء الله. عبد المؤمن مهني. تفرج خويا العزيز، تفرج تفرج. هذا نزوجوه برك، نروح نشوف البيت تاعك وين راح تستبيت. هيا ندخلو. ما شاء الله. هل لا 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 لا، شوف كاينه chambre كحلة وفيها ال doré مليحة قول والله، وكاين تاني ال rose تاع البنات. خير راح تتزوج، خير راح تتزوج. هو مرتك تحب ال rose، خير ال rose يحبوه النساء، فيها rose. ها هو chambre à coucher بال rose. ها مدام يعني تعجبو زعما ال chambre هذه؟ حال عينك ولدي حل. كان يجي عيان في الليل هكذاك يقول تعبت. ربي الوليد غير حنا نشوفو هكا تراك ديت الخير الكامل، ديت الخير الدايم، هذا فان الدنيا يفنى بصح حتى ديت الخير الدايم. هذه تجارة مع ربي. ايه صح، هذه التجارة مع ربي. ايه ربي عطانا أمانة ولازم نأديو الأمانة، أحب من أحب وكره من كره. صح، هذا ما كان. عجبتك عبد المؤمن؟ نعاود ونكرر وألح أنه راجل بأتم المعنى، راجل وفحل. هاو جاركم عطاكم شوية ريحة، جاركم بوعوينة. وين بوعوينة؟ الحاج بوعوينة فخر للجزائر وفخر للبرج وفخر للعناصر انه عندكم واحد كيما بوعوينة. فخر فخر فخر، نعم الجيران، نعم الجار. ما درنا لكمش، خليت لك خدمة، ما درنا لكمش parabole، donc تستالي parabole وتتفرج على روحك واش حبيت تتفرج، دورها للهند ولا دورها للعرب ولا دورها ها ربي يبارك. لولا يعني ربي وهاد الناس ورجال الخفاء، يعني اللي ما نقدروش نذكروهم، عمرنا اللي درنا هذه. مساوي سعيداني شرفاء العناصر، شرفاء البرج، ربي يستركم. الحاج جلول اول واحد عرفته في العناصر هو انت، اول واحد تلاقينا بالجمعة، مور الجمعة في قهوة، وانت كسرت راسك باش ربي بعثنا لهذا الانسان الطيب، وهذا الانسان الطيب ما خطاش chantier ولا نهار، ربي يجازيه ان شاء الله. واقف وواقف. كان ليا اب ثاني. خويا نعيم، c'est très gentil de ta part، راك فرحت العيلة هذه، بارك الله فيك. هذا واجب. نطلب من المشاهد الدعاء بالرحمة لوليدو، ربي يرحمه. هذا الإنسان الطيب اللي فقد ولده صغير، كل واش دار في هذه الدار السي كمال وليدو بوبكر صدقة لروح الفقيد. إن شاء الله ربي يرحمه، راه في الجنة. مش حابب نقول لك، ربي يعطيك الصبر إن شاء الله. خليه لكم أمانة إن شاء الله يا ربي. نخلصوا هنايا عبد نخليه لكم أمانة، إن شاء الله، ونخليهم لكم أمانة إن شاء الله. كيما سترتوهم ربي يستركم، زيدوا وقفوا معاهم. تراك جارنا وراح تزيد تبني هنا، راح تولي جارهم، وجلول مفتاح البرج. ان شاء الله. واش رايك في الدار جلول؟ انت ما شتاش؟ ما شتاش. هذا ربط الله rapidement، هذا ربط الله rapidement، كاين البرد على الغاشي برا، هذا ربط الله والله، هذا ربط الله. أنت الذي خططت المنزل، ما رأيك يا سيدي الكريم؟ ما شاء الله، الله ربي يجازيك ان شاء الله خويا. حاجة عندي حاجة نوصي مؤمن، عندي حاجة نوصي مؤمن. الغلطة تاع la prise تاع الاخر هذيك ديرها من هي برك، خرقها منها تخرج من هي. خير دخلوا. هذه والله ما على بالي بها، هذه والله ما على بالي بها. المهندس واش رايك في les couleurs؟ ان شاء الله نكونوا وفقنا. يا خويا والله ما شاء الله، والله مدام سلمي، هرواحي مدام سلمي، هاي la décoratrice، هذه la décoratrice تاعنا، هي اللي خيرت les couleurs، هي اللي خيرت الديكور، هي اللي خيرت الالوان، هي اللي خيرت ال meuble، هي اللي خيرت كلش. تناسق الالوان ما شاء الله، les rideaux، المواعن، كلش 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 هي اللي خيرت. بارك الله فيك. انتم يعطيكم الصحة. المهندس هو اللي رسم الدار. عجبتك شوية مدام؟ لا غير très bien. شحال مشروحه مشروحه. كل واحد عنده l'espace تاعو. الحمد لله. هذا ما شاء الله الله. وانا عندي شوية اللي يزيدني. لا لا لا. انا عندي شوية اللي يزيدني. مدام اروحي دقيقة، اروحوا اروحي انتم زوج. دعوه تاع خير الهادية. ان شاء الله تسمعوا بالصحة والهنا، ان شاء الله تبان الروح ان شاء الله. نهضر معك المشاهد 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 اللي ناوي الخير صح تاع خير، ربي يرزقه من حيث لا يحتسب. والمثال راهو هنا، مثال راهو هنا. هذا الانسان طيب وقف معنا احسن وقوف في اليد في اليد الحاجة، ويصح لي كنت غلط بلا ما نذكر وبلا ما نقول وبلا ما نهضر ونحكي وش يدير في الخفاء، ماشي غير مع اليد في اليد قبل ما نجو حنا مع ناس واحد اخرين. دار قرعه، اسمه في القرعة تاع الحج، جبدوه زوج خطرات، صح ولا ماشي صح؟ صح الحمد لله. ماذا يدل هذا؟ اعطوني وشنو هو التفسير تاعو؟ جبدوا اسمه زوج خطرات في القرعة تاع الحج. هل يقولوا انه اللي يحبوا ربي يديه لمكة يدير حج، اللي يحبوا ربي جبدوه زوج خطرات. يا ناس وش جمال؟ العام اللي فات حجيت مع الوالدة، ربي يتقبل ان شاء الله، والسنة سهل ربي الحمد لله والله الحمد لله. صفي نيتك برك. الحمد لله. هذا دليل واضح على حب الخير وحب الغير، ودليل اخر اللي صفي نيته ربي يجازيه من حيث لا يحتسب. عبد المؤمن في ال chantier هذا كامل في الدار هذه ما كانش غير السي كمال والسي جلول والسي فاتح، كاين غاشي بزاف، اذا ممكن نروحوا نشكروها البرد عليهم هكذا. ان شاء الله. يلا. الله يبارك، ربي يبارك، ربي يبارك. هم شباب البرج، هم شباب العناصر، هم شباب الرجال، هذوما الرجال اصاحبي، هذوما الرجال اخويا. يجازيهم ربي يحفظهم ان شاء الله. امين يا رب. هذه هي بفضل الله سبحانه، ثم بفضل هاد الناس، ربي يحفظهم، ثم بفضل كاين ناس واحد اخرين خفاء، كاين اللي ما جاوش، لكن هادوما الفحوليه، هادوما مدام واش تقدري تقولي لهم؟ ربي يخليهم ان شاء الله ويعطي لهم ما يتمنى وبارك الله فيهم. مدام كاش ما تقدري تقولي لهم؟ ربي يحفظهم ان شاء الله. ان شاء الله. قولوا امين. ربي هو اللي يدعي، رانا احنا ربي هو اللي يدعيكم مش احنا. عبد المؤمن واش تقدر تقول لهاد، نقدر نقول لك خاوتك وفاميلتك ولاد حومتك وكامل الناس اللي وقفت معك؟ شوف يرحم والديهم الكلمة الاولى، ويرحم الكرش اللي جابتهم. كل واحد سعى وكل واحد عاون وكل واحد وقف، يا لو كان بكلمه هكذا، كلمة من بعيد، يرحم والديهم والله ربي يعاونهم والله الله يحفظهم والله يعطيه ما يتمنى. ناس وقفت، ناس تعبت، ناس سهرت، ناس تقاست، الله يعطيكم الخير وان شاء الله. وقفتوا معايا وقفه تاع راجل واحد، يد واحدة، ما خليتونيش وين قصدت جبت. الرجال وقفت، النساء وقفت في ديارها طيبت، ما ننساوهمش. الله ثاني يرحم الكرش اللي جابتهم، الله يعطيكم الخير. تلاقينا في الخير ونختموها في الخير ان شاء الله. قال كلش هاد الانسان طيب، فحل، راجل بأتم المعنى. كي نقول راجل راح يمثل كامل الناس العناصر وكامل البرايجية، وهذا هو المعنى الحقيقي للجزائري. حبيتكم يا ناس البرج، حبيتكم فوق اللازم، حبيتكم لبساطتكم. لو أنه البساطة لها عنوان لكان البرج. حبيتكم لرجوليتكم، وقفتوا أحسن وقوف مع هذا الطفل. نقدر نقول أنه ما كانش معروف هنا في البرج، وما كانش يدور هنا في البرج، ما كانش يعني يخالط، لكن وقفتوا معه أحسن وقوف. حبيتكم على حبكم للخير وحبكم للغير. بارك الله فيكم. ماشي نتوما اللي تصفقوا، أنا نصفق عليكم. عرفنا ناس فحولية، ناس رجالة من نهار الحمادية، الملحمة الحمادية تاع الواد الأخضر إلى يومنا هذا، راهم هنا ومازالهم واقفين. سمير ومصطفى ربي يبارك فيكم، مثلتوا ولاد خلوف أحسن تمثيل. ولاد خلوف ولاد شنيتي راكو عرش واحد. تلاقينا بناس واحد أخرين، ناصر وخوه خيرو اللي توقفوا معنا أحسن وقوف في الحمادية إلى يومنا هذا تاني، راهو واقف هنا به. بكل ما يملك من قوة ومن عتاد. كانت مغامرة ومحلاها مغامرة. حبيت برك انايا شفت واحد الطفيل هنا. اروح ولدي، اروح اروح. نعمة نعمة الطفل هذا، نعمة نعمة. دقيقة برك مستمر. نعمة من أوت هو هنا، من أوت هو الأول هو الآخر، عمره لا عيا وعمره لا قال أيا راسي. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. هاد الدار لمت بزاف خير ولمت بزاف أصحاب الخير ولمت بزاف الولايات، من بين الولايات المسيلة. المسيلي وراه، وراك محمد، وراك صحيبي، حاضر ناظر. لمت الجيجلي الجيجل، ولمت دراعي اليمين اللي كان رافقنا أحسن، اللي وقف معنا أحسن وقوف في المسيلة في أيتام المويلحة، وجا لهنا حاضر تاني وحضر معنا. تشكرون جميعا، تشكرون في الجنة تحشرون. مدام يعطيكم الصحة. جمعية تراحم الأعمال الخيرية لولاها لما كانت الدار نظيفة. شكرا جميعا، شكرا فوفو، أنت رجل عظيم والرجال أمثالك قليلون. جماعة كامل تاعك اللي تعبتوا في le moment وين ما لقيناش خدامين، نتوما قعدتوا هنا. ربي يستركم وربي يحفظكم. الدار كانت تحفة تحفة، طابلو، لوحة زيتية ولوحة فنية، الإتقان ثم الإتقان ثم الإتقان. هذه الدار نشكركم انتم. بالمرسلي وراه، بالمرسلي ربي يسترك. أنت نهار الأول جيتنا لهنا وقلت لنا باللي الغاز أنا اللي ندخله ودخلته. المقاول بالمرسلي عبد الرحيم، نذكر أنك صاحبك تاع بكري هذا قريته كيف كيف من الابتدائي. تشكرات خويا العزيز. كانت هذه ملحمة أخرى من ملحمات اليد في اليد، كانت هذه مغامرة من مغامرات اليد في اليد منا من العناصر. انتم إذا راكم عايشين في مثل هذه المحنة مثلهم، اتصلوا بالحصة، عنوان الحصة راهو هنا فيسبوك، وإن شاء الله ربي يقدرنا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الخير في أمتي إلى يوم الدين. إذا كان ماشي أنا يجيو ناس واحد أخرين من مورايا. انتوما أصحاب مهن، انتوما أصحاب شركات، انتوما أصحاب محلات، انتوما أصحاب المال، وما ينقص مال من صدقة، والصدقة تطفئ غضب الله. هاد الناس محتاجينكم، حنا محتاجينكم، يد واحدة ما تصفق. استروهم ربي يستركم، خاصة الأيتام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. أبشر، راح تكون جار النبي صلى الله عليه وسلم. تلاقاو مرة أخرى في منطقة أخرى من هذا الوطن الحبيب اللي ما عندناش غيره. إلى ذلكم الحين تهلاو في رواحتكم، ومازال خير في بلادنا ومازال خير في ولادنا. الناس اللي عاونوا الفقراء اللي عندنا، الناس اللي عاونوا المساكين بيناتنا، الناس اللي عاونوا الاطفال اليتامى، كلهم مازال الخير، مازال الخير في بلادنا، مازال الخير هنا في عبادنا، مازال الناس راهي شاده ما في وقت الشده، مازال الخير في بلادنا، مازال الخير هنا في عبادنا، مازال الناس راهي شاده ما في وقت الشده. سنوات في خدمتكم. موضة، جمال، أفكار، نصائح، إرشادات. انتظر مولودا، صحة، تربية، طبخ، مجتمع، أمومة. اكتشفي كل شهر كل ما يلزمك وكل ما تحتاجينه في الحياة اليومية في المجلة رقم 1 في الجزائر، زيريات، متوفرة باللغتين العربية والفرنسية. زيريات، مجلة المرأة. تقدم لكم هذه الحصة بمساعدة Legrand. Legrand, qualité et sécurité chez vous. Le groupe des sociétés Hasnaoui construit votre avenir.